السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام كوثر للحلاقه والتجميل. في فيديو تاع اليوم غادي تشوفوا mélange اللي درته فوق درجه، هذه درجه السحب 8 8 و 8 8.5، يعني تكون اصفر بانان. كوافيتها هنايا، غادي نديرو لون شباب بزاف. Bon، اللي معنية بالامر هي اللي مديكابا شعرها كاع ولا دايرة les mèches ولا قلت لكم اللي ديكابيا عفوا، ولا دايرة مخرجه les mèches، des fines mèches، des grosses mèches، ما يهمش، ولا بغات ديرها فوق شعرها naturel تخرج لها في البني، زعما باش نتفاهموا، فوق الشعر naturel ولا فوق الجذور مهودين، يعني les mèches مهودين والجذور يبانوا، جذور غادي يخرج لك في ال marron ولا وتحت غتخرج لك couleur شابه، mélange. دوك تشوفوه شباب، نقول لكم تشوفوا النتيجة. Bon، اللي معنية بالامر قلت لكم دايرة les mèches، اللي ماشي معنية بالامر، اللي شعرها كحل، اسود غرابي، احمر، وردي، شعرها مصبوغ بال foncé، châtain foncé، كاع هادو ما يليقش يديروا هذا اللون. Bon، قبل ما نبدا la vidéo ما تنسوليش j'aime، partage و partage تاعهم الفائدة ويستفادوا بزاف الناس. ومرحبا بالمشتركات الجدد اللي دخلوا معايا في القناه، مرحبا بكم. اي استفسار ولا سؤال خلولي في التعاليق. نلبي كل خطره، نلبي رغبة تاع متتبعه عندي في القناه، نلبي لها رغبتها، تقول لي ديري les mélanges، راني نلبي لها رغبتها كيما الفيديو اللي سبق من هذا. طالع غادي تجيبوا هاد، شوفي هنا ديري درجه السحب تكون اصفر بانان. شوفي ها درجه السحب 8 8 8.5، صح؟ انتي درجه سحب 7 ولا 7.5، 8 ما غاش تخرج لك هكا، تكون 8.5، 9 ما غاش تخرج لك، ولا 8، 7 ما تخرج لكش هذا اللون اللي غادي نديرها عفوا. Bon، mélange الاول اللي هي الصبغه الاولى، نصف من الرقم 20 اللي هو اشقر جد فاتح رمادي، والرقم العالمي تاعه هو 9.1، نصف من هذا، نصف من 19 اللي هو اشقر جد فاتح اللي هو 9.0، نقطة من المصحح الأزرق باش ما يخرجلناش le mélange فيه l'orange، نصف من 19 ونصف من 20 غادي نديرو المصحح الأزرق. شحال غادي ندي مصحح الأزرق؟ ما يليقش تدي بزاف، نقطة pas plus. شوفي ها شتي هادي، هاي شوفي شحال ديت، تحطيها مع هذا ال mélange، غادي ميلونجيتها بالظهر بال peigne à queue هذه تاع الاخرى تاع ال pinceau. علاه؟ باش ما تلصقليش في ال pinceau، تلصق لي اللون وتخرج لي مبقعه، زعما فيها البقع. Préféré باش نخلطها بهذه، شوفوا ها خلطها bien عاد باش تروحي ديري l'oxydant. شوفي كي خلطتها bien، parce que تخليها غادي تخرج لك فيها البقع، ما تخرج شابه، تخرج. خلطتها bien، شوفوا رحت درت عاد درت l'oxydant. وها فوق la couleur، عفوا في الميشي تاعنا، ها voilà باش تشوفوا مليح ابليكيتها ونشوفوا كيفاش غادي تخرج لنا اللون، ونخلوها مده 30 دقيقة. L'oxydant ما قلت لكمش، l'oxydant 20 volumes، 20 volumes l'oxydant. اللون شللته، هذه شللته الاولى وزدت قصت الماء وشللته الزوجة، شوفوا كيفاش خرج اللون. لون شباب بزاف. نكون نشفها بالساشوار ونولي لكم. المشي بعد ما شللته ونشفته، شوفي اللون شباب بزاف، شوفي كيفاش كان وكيفاش ولا صحح. شوفوا راح له كاع هذيك الصفوريه راحت له. درنا 20 مع 19 المصحح الازرق. شوفي تنجمي تصحح به اللون، تنجمي ديريه كصبغه جديدة، ديريها فوق شعرك لي ماش مهودين. شوفوا كيفاش تخرج شابه بزاف. ما ليا غير نقول لكم لا عجبتكم la vidéo ما تنسوليش ال j'aime، partage مع حباباتكم وصحاباتكم عفوا، باش تعمل فائده. ما ليا غير نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.